صباح الخير من المالديفز. ان شاء الله رحلتنا اليوم على واحدة من ارخص رحلات البزنس كلاس من مالي الى دبي على طيران فلاي دبي. ان شاء الله بدنا نجرب مع بعض البزنس كلاس الجديد، وعلما انه الطيارة سنجل اي من اصغر الطيارات اللي عليها بزنس كلاس، يعتبر كومبيتيتيف بالسوق الحالي. احنا بنتشكل نودع الشنط ونبلش ريفيو مع بعض. اذا انت جديد على القناة تعمل سبسكرايب، تكتبوا كومنت حلو، يلا بلش فيديو. مع انه مطار مالي صغير ولكن اللونج فيه مقبوله جدا. كان وقت الفطور فالاوبشنز كتير حلوه، عندهم سيريال، اوتس، سندويش مجهز، اوبشنز فطور امريكي، لبن بنكهات كتير، سلطات، تشكيله فواكه حلوه، عصيرات وانواع كتير من الحلو. وكمان اللي ما بيعرف المالديفز تعتبر بلد مسلم، فما كان في باللاونج كحول عم يتقدم. عندنا تقريبا 3/4 ساعه انتظار باللاونج لحتى يفتح البوردنج على الساعه 9، وطيارتنا ان شاء الله بتقلع على دبي 9:55. اخذت سيريال عصير برتقالي. جايين بكير بس بطريقة ما فاينل كول. كيف بنخلي حالنا فاينل كول ما بعرف. بعد اللونج بنمشي للبوردنج اللي بيتم عن طريق الباص، ودائما بحب لما يكون البوردنج عن طريق الباص لانه بصير فيك تشوف طياره من على قرب اكثر. للعلم سعر التذكره هي $1000، يعني 3 مرات ارخص من سعر الخط نفسه على طيران الاميريتس. الإقلاع حيكون على الوقت 9:55 صباحا. الآراء الأولية على الكرسي مساحة مو طبيعية وأكبر من العادة، مع إنه نحن على سنجل آيل طيارة بممر واحد. بالعادة الطيارات بممرين بيكونوا أكبر فبيعطوا مساحة أكثر. مساحة خيالية صراحة. شفاعة الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا منقلبون. يا رب. عاد ما بحب الطيران، عاد ما بكره الإقلاع، وحتسمعوني بحكي هالشي بتقريبا كل فيديو. من اول الاشياء اللي بنلاحظها بالمقعد في حزامين امان، بانه وصلنا للكروزنج التيتيود او حلو الطيران العادي، انه هلا الطياره بتمشي هيك فينا نقيم الحزام. دائما بيكون حلو بالطياره يكون فيها فتحات تكييف بيقدر الراكب يتحكم فيها، وخصوصا بمقعد البزنس بيكون له اكثر من وحده تكييف واحده. لا تنسوا فلاي دبي تعتبر الاوبشن الاقتصادي لطيران الامارات، فالشيء الوحيد اللي اعطونا اياه وهذه السماعه، فبدنا نشوف شو وضعها مقارنه بسماعات ثانيه. السماعات مثل ما عم تشوفوا مخصصه لفلاي دبي، شكلها عاديه جدا يعني اقتصاديه. فيها خاصيه النويز كانسليشن اللي هو يلغي الضوضاء او يعني الصوت الداخل من برا، شيء حلو نشوفه على طيران فلاي دبي. هذا الاوبشن اكثر اقتصاديا يعني اذا حبيتوا تقولوا. طبعا اول شيء البزنس كلاس على هي الطياره اللي هي على فكره البوينغ 737 ماكس 9. طياره الماكس من بوينغ تعرضت لكثير هجوم بسبب خلل تقني فيها ادى لوقوع طيارتين. بوينغ تحملوا المسؤوليه كامله بعد ضغوطات كثير، ولكن ما تخافوا بسبب كل النقد اللي صار على هالطراز من طيارات البوينغ. في كثير خبراء بيقولوا انه هي الطياره هلا بعد اراده الله تعتبر من امن الطيارات بالهواء. تنظيم الطائره 2 1 2 على الجهتين. طبعا هي الطياره مثل ما قلت لكم من شوي سنجل ايل، فيعني ممر واحد، فتعتبر طياره اصغر. اول شيء لاحظته المساحه الموجوده تحديدا على اوبشن الشخص الواحد. مثل ما انا اخذ شفتوا انا صار اخذين فاريشن المقعدين، فالمساحه ممكن تيجي اقل شوي. تحت هون مساحه الستورج كثير كبيره بهالمقعد، مساحه كثير حلوه للستورج لوضع الشوز على ما اعتقد. على اليمين بتلاقوا مساحه كثير كبيره، مساحه فلات للامانه، اكبر مساحه فلات شفتها على طياره. كمان على الشمال محل ما انا هلا حاطط تليفوني في مكان ستورج، يمكن الاوراق، ملفات، جواز، يمكن والله ساعه ايباد او لابتوب بيقعد بهذا الشكل. الشيء اللي هلا لاحظته المساحات 10 من 10 بدون اي مبالغه، وانا من جد متفاجئ على المساحات اللي عم شوفها. كمان على الشمال هون بنلاقي محل لوضع السماعات، كمان جنب موقع السماعه بنلاقي ريدنج لايت او اضاءه للقراءه، شغله منطفيه، في مأخذ USB، وكمان مأخذ السماعه مأخذ ثلاثي اكسلري على ما اعتقد. وغير هيك تحت USB مأخذ ثلاثي في مكان وضع العصير او انيه مي اجت مع المقعد. سمعت صوت بابا عم بيقول لي اشرب باليمين يا ابني. بابا هي مشانك. على شمال المقعد بنلاقي ستورج تاني كمان هون، افتحه. هلا والله كيفكم، شو اخباركم؟ ستورج كمان مقاسه جدا جدا جميل. نرجع نكمل على جهه الشمال كمان بنلاقي طاوله الطعام اللي مقاسها جدا جدا حلو، الها لوك من تحت بيفتح، بعدين بتتقدم بهذا الشكل، بعدين بتلف باكثر من وضعيه حسب كيف حابين تستخدموها. تقريبا وصلنا لعدد 9500 متر وما زال علامه الحزام اون. الله اعلم الطياره متوقع مطبات هوائيه. على شمال المقعد كمان بنلاقي كبسات التحكم، بنلاقي ضوء، في كبسه
الضوء على بكبسه، بس الله اعلم لانه نحن الصبح ما عم يصير شيء. كمان في ادوات تحكم اسفل الكرسي. شفتوا بالحكي جماعه صراحه جدا جدا مريح. ما حكينا لسه على الكرسي ولكن العرض جدا حلو بدون مجامله. انا كثير متفاجئ يا جماعه بعرض المقعد. باي كبسه تكون الكترونيه او تاتش سكرين تجاوب مع الكبسه سريع، اول ما تكبسه بيطلع معك المقعد، ما في اي نوع من الديلي. واذا جربنا طبعا الشيء اللي بيحاولوا يبيعوك اياه بهذا المقعد انه فلات لاينج بيد، مثل ما عم تشوفوا التخت بينام كليا على طائره 1 ايل. شوفوا كيف، ما عم تشوفوني هلا ولكن المقعد فول فلات بهي الوضعيه مثل ما عم تشوفوا. للامانه شوي ضيق مع انه بوضعيه الجلوس كثير حلو، ولكن بالنومه مثل ما عم تشوفوا ايدي عم تضرب هون، يعني يا دوب تساع من هي الجهه ونفس الشيء من هذه الجهه. وشيء ثاني كمان لاحظته، موقع الرجلين جدا محدود وصعب جدا تحرك يمين او شمال. اللي لاحظته انه اذا بتختاروا الرول اللي فيه مقعد واحد مساحه الرجلين بتكون صغيره، ولكن اذا بتختاروا الرول اللي فيه مقعدين فالمساحه عند الرجلين اكبر بكتير. ولكن الكرسي اوسع واريح. هو قاعد، ولكن نتذكر انه هذا الشويس الاقتصادي وهذه طياره 1 ايل. انا نايم على طياره، يعني بنشوف بدي اشكي انا نايم على طياره فلات. طبعا اجى مخدم على المقعد كمان. اتوقع فينا نطلب غطاء. شفت الركاب بزنس كلاس كان معهم غطاء، هلا بطلب واحد كمان. نظافه حلوه على المخده، مريحه على ما يبدو، جميله ممتازه، مقاس حلو. اتوقع اكبر من ما بعض الطيرانات بيعطوا. جدا متفاجئ ومبسوط من الشيء اللي عم يقدموه. لهلا سلبيه اللي شوي اللي هي انه عرض المقعد قصير، وقت ما نرجع المقعد لورا كاملا فلات. ولكن كتتذكروا نحن عملناه على طياره بما قد يكون يعني ارخص بزنس كلاس في المنطقه او حتى ممكن يكون في العالم. شيء جدا جدا مبشر وشيء نفتخر فيه صراحه انه طيران عربي اللي عم يقدم هالشيء. لشمال المقعد في تحكمات بالتلفزيون، الاون والاوف بutton. اللي حبيته بالريموت ما مثل غير الريموتات اللي بيكون في كتير كبسات، يعني جدا بسيط، ما في فلسفه وتعب مثل الاصدارات القديمه بتكون على شكل تليفون قديم او بتقلبه بصير كنترولر. ما في الفلسفات كلها. فينا نكبس كبسه يطلع الريموت مثل ما عم تشوف جدا بسيط. هلا حكينا كثير عن الايجابيات، نحكي شوي عن السلبيات اللي لا للامانه لاحظته انه هالنوع من الطياره او حتى البيلد، نوع البيلد او الفينشنج للطياره ما توقع معمول ليتحمل. يعني بتلاقي على الجوانب في سكوف ماركس او ماش عم يتقطع، حتى الكرسي لما قعدت عليه عم بيهز. تحسوا الفينشنج مو معمول ليطول. الشيء الاخير بدي احكي لكم عليه هو المساحه ما تحت القدم. مساحه حلوه مثل معمول وقت الجلوس، في مثل ارتفاع خفيف، يعني الارضيه جايه بهالشكل بتعطيك احساس مثل كانك حاطط شيء تحت رجلك ليسندك. فشيء جدا جدا حلو. ما بعرف اذا هن محتاجين يعملوه كبناء ولا هن عاملينه جد لراحه الراكب، ولكن على الحالتين شيء كتير كتير حلو. اتوقع هذا كمان وقت مناسب لكم على الكونسول الامامي اللي عليه الشاشه يا جماعه كتير قويه، مقاسها 15.6 بوصه والريسبونس هي كتير عالي. يعني اول ما تكبس بيجي الريسبونس. حسيت الكونسول جمع بين المودرن والفخامه مع بعض، شيء كتير حلو. على ما يبدو في 213 فيلم، شيء جدا حلو. وتذكر انه فلاي دبي كمان مره يعتبر الاوبشن الاقتصادي، وغير هيك طياراته اجمالا اصغر فيستخدموا لمسافات اقل. فما اتوقع الواحد حيحتاج كم كتير كبير من الافلام، مثل لو كان مثلا سفره طويله 13-14 ساعه او حتى 6-7-8 ساعات. الشاشه كمان في عليها هذا القرآن لو حبيتوا تسمعوا، في دعاء وفي أذان ما شاء الله. إضافة جدا حلوة. وعاطينا أوبشن لحالها مسلسلات، 268 مسلسل. في تشكيلة حلوة من الأغاني. بالعادة الواحد بيحطها على تليفونه وبيوصل بلوتوث، ولكن إذا حبيت تسمع من سماعة يعطونا إياها على الشاشة. في أوبشن محدود ولكن موجود الأوبشن. اتوقع على ما بقى نستنى الاكل، خلينا نجرب ننام. ليتس جو. كتير حلو نشوف منيو موجود على فلاي دبي وبأوبشنز كمان. عند وقت الاكل مضيف حضر لي شرشف الابيض بخليك تحس حالك بمطعم 5 نجوم مو طياره. اول شيء قدموا لي نوعين مكسرات وبيبسي، ما كان عندهم دايت فاخذت العادي، ولكن يمكن هاي اخر مره تشوفني عم بشرب بيبسي مو دايت. كتير حلو انه يكون ادوات الاكل كلها حديد مو بلاستيك، وكمان في نابكن لنك عشان يبين في برستيج. والله ما تشوفوني عم باكل تقول هذا ما عنده برستيج ابدا. الوجبه اجت سخنه وطيبه. اخذت دجاج مع ماشت كولي فلاور او زهره مع الجزر. للستارتر كان في باستا بارده ما بعرف شو فيها ابدا بس كانت طيبه. جنبها خبز مع زبده، وللحلو في كيك فانيلا وعسل. كيف اجتمعوا هالاثنين ما بعرف. غير هيك طريقه تقديم الملح والبهارات كتير حلوه. وانا عامل حالي عم احضر موفي عشان اخذ لكم شوت حلوه للفيديو. بعد الاكل قدموا لنا شاي اخضر مع نعناع ونوعين شوكليت كتير طيبين. واكيد بعد الاكل لازم حمام تور. انا شفت الحمام عادي بيشبه حمامات الايكونومي كلاس، ما كان فيها شيء سبيشل، ولكن نظافه تحسب لهم اكيد. بالعاده بيكون كعلامه فخامه وجود عطورات او كريمات ديزاينر بالحمام، بس مثل ما شايفين هون ما كان فيه. هلا هون جد عم احضر موفي وعم احاول نام شوي. اجواء الطياره بعد ما يطفوا الضواوي
كتير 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 حلوة ورايقة. تقييمي 1,000,000/10 صراحة. هون غفلت ونمت 3 ساعات تقريبا براحة كتير كتير حلوة. أوقات نسيت إني على طيارة صغيرة وهذا الشيء كتير حلو. بعد النوم بيرجعوا بيقدموا منشفة مبللة لتصحصح وتجهز حالك للهبوط. بالنسبة لي تجربة كتير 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 حلوة على فلاي دبي، 10/10، وبنصح أي حدا عنده الفرصة إنه يجربها.